عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم ان شاء الله في فيديو جديد. افون تو كنتمنى تكونوا بخير، تكونوا غاديين مع بريباراسيون مزيان، النفسيه تكون مزيانه حتى هي. بغيت نتمنى توفيق للناس اللي عندهم الجهوي غدا، الناس ديال باك ليبر ان شاء الله ما يكون غير خير. تفاءلوا خيرا تجدوه. دابا غندير معكم اون ريفيزيون توتال لورغانيزاسيون، صافي دير من الاول من لا نوسيون دو استراتيجي حتى لو ريكروتمون، يعني كلشي غنحاولوا نديروه في اون كورت بيريود باش ما يكونش طويل الفيديو او ميم طون نستافدوا. يلا نمشيو دابا. L'organisation الناس اللي سونس ايكونومي حنا عارفين بلي عندهم دو دوسي. الدوسي الاول هو لا استراتيجي لا كروسانس، والدوسي الثاني هو لا جيستيون دي ار اش تري بيان او بيان الريسورس هيومان. اولا في الاستراتيجي كروسانس خصكم تعرفوا اشنا هي لا استراتيجي، يعني المعنى ديالها خصكم تكونوا عارفين لا ديفينيسيون حيت عندكم في البروغرام. دونك اشنا هي لا استراتيجي؟ هي واحد لونسومبل ديال لي ديسيزيون بيان ديال لي زوريونطاسيون بيان ديال لي شوا اللي كتاخذهم لونتربريز بيان سور اون فونكسيون ديال l'environnement ديالها وديال لا كاباسيتي ديالها باش توصل afin d'atteindre des objectifs qui est à moyen terme et à long terme. Pour atteindre les finalités, l'entreprise doit fixer des objectifs qui s'expriment sa stratégie. Très bien. Les finalités qui sont ثلاثة، يا اما économique يا اما social يا اما sociétal. خصكم تعرفوا بلي لا فيناليتي ايكونوميك وسوسيال وسوسيتال يتشابهون، فهمتوني؟ يعني لقيتو وحده من هادو اللي عطاكم باغ اكزومبل انا اللي كجبد ليا لي فيناليتي، ما تقولش ليا ما لقيتش لي فيناليتي خصوصا ايكونوميك. ديما بغيتي دير لهم ديفلوبمون اي كرواسونس، اسيغي لا سورفي. شكون هي الشركه اللي ما بغاتش الاستمراريه ديالها في الحياه؟ فوالا اسيغي لو ديفلوبمون، رونفورسي لا بوزيسيون سور لو مارشي. شكون هي الشركه اللي ما بغاتش تكون عندها واحد لا بوزيسيون تولي لو لي دو مارشي؟ داكور تري بيان. ابري اون سيرتيفيكاسيون، مثلا سيرتيفيكاسيون ايزو، مثلا équilibre لو بورتفوي داكتيفيتي. يعني بزاف ديال لي فيناليتي. فيناليتي سوسيال حنا عارفين بلي الفيناليتي ايكونوميك سي تو سكي علاقه بالربح، تو سكي علاقه بالمال باش تكونوا مزيانين. فيناليتي سوسيتال هي تو سكي علاقه الموظفين ديالنا بلي سالاريي ديالنا من الاخر. داكور ركزوا معايا. فيناليتي سوسيال تو سكي علاقه يعني مثلا ريمونيراسيون ديال الطرافاي، كتعطيهم الحقوق ديالهم. هذا مثلا بون كليما سوسيال، يعني كاين واحد الجو داخلي في الشركه ديالنا مزيان. développement de carrière, amélioration des conditions de travail. مثلا داير لهم واحد البوز كافي لقاوه على حساب اللي هي مثلا يمشي يتكا داير لهم دي فوتو يتما، فهمتوني؟ préservation de l'emploi مزيان. ابري بنيت فيناليتي سوسيتال هو تو سكي علاقه بالانتيغي جينيرال، يعني كدير شي حاجه للشعب، كدير شي حاجه مثلا كتمشي كتبني لهم شي جرده، ولا كتمشي لشي جمعيه كتعطيها بحال واحد الكوتيزاسيون بحال هكذا، كتولي اون انتربريز سيتويان. وغالبا هنايا ما كنلقاو ديك بروتيجي لونفيرونمون، يا ما كتلقى انه مثلا دار واحد مثلا الزا دار شي جرده بحال هكذا، كتسمى اون انتربريز سيتويان. دونك مثلا préservation de l'environnement, être une entreprise citoyenne et respect de la charité. Très bien. Nous d'abord le chapitre 2 اللي سميتو la planification stratégique. d'accord ضروري ما خصكم تكونوا عارفين la définition ديال la planification stratégique. هي واحد لو بروسيسوس اللي من خلاله الشركه كتقدر دير واحد الدراسه للانفيرونمون ديالها، وواحد الدراسه الشركه. فاش كنقول l'environnement كنقول لي زاتو اي لي زوبورتونيتي. لي زاتو ولي زوبورتونيتي هما الحوايج المزيانين، و لي موناس هما الحوايج الخايبين اللي ماشي حنا كنديروهم. l'environnement كيخلقهم ليا انا، ما عندي فيهم حتى شي دخل انا كشركه. داكور و كيخليها دير واحد الدراسه للشركه ديالها، كتعرف لي فورس ديالها وكتعرف لي فيبليس. هادشي كله كيخليها انها دير دي زوبجيكتيف اللي يقدروا il veut parvenir à moyen à long terme باش توجد لي ماتيريال ديالها humain financier et pour les atteindre. المهم انا كنحاول نشرح لكم بالدارجه باش الفكره تكون عندكم وتكتبوا بالاسلوب ديالكم، ماشي ضروري تحفظوا. حيت بزاف كيقولوا لي لورغا واش حفاظه ولا فهامه، انا كنقول فهامه اكثر من حفاظه. سي فري كاينين شي حوايج كيتحفظوا، مثلا لي زافونتاج لي ليميت هادو خصكم تحفظوهم، لا تاع الريكروتمون لا تاع لي استراتيجي لا تاع الكرواسانس، هادو كاملين كاينين فيهم دي زافونتاج لي ليميت. حفظوا وحده وصافي. Très bien. خصنا نعرفوا كيما قلت لكم c'est un processus. هذا البروسيسوس هذا ديال لا planification stratégique fait le diagnostic, on fait le plan stratégique, on fait le plan opérationnel, on fait le budget ou évaluation de plan. d'accord خمسه ديال المراحل في البروسيسوس. لو دياغنوستيك هو الاهم في هذا الشيء كامل، حيت هو اللي كنتمكنوا منه اننا نديروا واحد الدراسه للشركه والانفيرونمون. حنا عارفين بلي كاينين جوج الانواع ديال الدياغنوستيك، دياغنوستيك انترن و دياغنوستيك اكسترن. انترن يعني كنشوفوا القوى
الخبره ديالنا في الشركه. مثلا عندنا واحد لو سافوار فير واعر، عندنا مثلا الناس اللي خدامين عندنا كوفئين، عندنا ليكسبيريونس، يعني شي حاجه بحال هكا. ولي فيبليس مثلا ما عندناش الفلوس، يعني حنا كشركه ضايعين. اما فاش كنقول لك دياغنوستيك اكسترن سا فو étudier l'environnement، يعني لو زوبورتونيتي لي موناس. مثلا انت واحد الشركه اللي كدير لي بي سي، دابا ولا الناس لا كرواسونس دي نومبر دوتيليزاتور دو لانفورماتيك، يعني ولاو الناس كيستعملوا التكنولوجي. هذا انت ماشي انت اللي خلقتيها، وانما لونفيرونمون او السوق هو اللي دارها لك. سا فو سي اون اتو بالنسبه لك، وبيان سي اون اوبورتونيتي. اما بالنسبه لي موناس مثلا لا كونكورونس، هذه اخيب موناس. ولا مثلا لا كونتر باند، يعني دوك مثلا اللي كيجيو ولا كتسمى. وكاينه ثاني لا كونتر فاسون، التقليد، دوك كيقلدوك دوك المنتوجات الشينوا. هادشي كله ماشي انت اللي درتيه، ولكن السوق اللي فرضوا عليك. دونك سي اون موناس بالنسبه لك. لو بلان استراتيجيك هذا اشنو كدير؟ هذا كتشد كتقول لي زوبجيكتيف اللي بغيتي توصل لهم ا لون تيرم. Le plan opérationnel هو اشنو opérationnel؟ les actions بيليه. il précise les actions à entreprendre afin d'atteindre les objectifs à court terme. يعني كتقول مثلا غنديروا هاد لا استراتيجي، غنديروا فلان فلاني، غنبيعوا هذا، غنشريوا هذا، يعني لي زاكسيون. لو بودجي اهم حاجه، راه الا ما كاينينش الفلوس ما كاين والو. دونك لونتربريز مي على ديسبوزيسيون لو بودجي نيسيسير بور اتاندر لي زوبجيكتيف. يعني كتقول مثلا خاصنا واحد 3 مليون ولا 4 ولا مليار على حسب. ليفالواسيون دو بلان اشنو؟ يعني لونتربريز فاش كتسالي كتفيريفي واش هاد لي زوبجيكتيف بصح on a atteindre ولا ما حققناهمش، واشنو الاسباب. يعني باش كدير ثاني من الاول، يعني كيبقى هذا البروسيس كيتعاود. يعني واش بصح ديك استراتيجي اللي درنا واش مشات مزيان ولا ما مشاتش مزيان. داكور، حيت حنا كما قلنا ماشي كنجيو كناخذوا اون استراتيجي، ماشي كنعسو كنفيقوا كنقولوا صافي اليوم غناخذوا استراتيجي. كنديروا واحد الدراسه لونتربريز وكنديروا واحد الدراسه لونفيرونمون ديالنا عاد باش كنمشيو بهاد المراحل اللي وريتكم دابا. ابري دابا منين تعرفنا على لو باركور خصنا نعرفوا اشنو هما لي استراتيجي، شنو هما لي تيب ديالهم، اشنو هما شكون هما هاد لي استراتيجي. تري بيان. اول استراتيجي هي لا سبيسياليزاسيون. اشنو هي لا استراتيجي دو سبيسياليزاسيون؟ هي انت كشركه كاع لي ريسورس ديالك ماتيريال فينانسي كلشي كديرهم في ان سول دومين، اون سول ميتيي، اون سول اكتيفيتي. فهمتوني؟ ان سول سافوار فير. اللي بغيتكم ما تغلطوش. مثلا كيقول لك هو الدومين البترول والغاز. مثلا انت لقيتي يدير ليسانس للطوموبيلات وكيدير مثلا واحد الحاجه في نفس الدومين ديال البترول، يعني لا ماتيير بروميير ما تبدلاتش، راه سي اون سبيسياليزاسيون. ما ديرش الغلط اللي ما تطيحوش فيه. هذا ما ديروش نهائيا. ما ديروش لي سبيسياليزاسيون تعاودوا ديروا في نفس التكست ديفيرسيفيكاسيون، راه امبوسيبل، راه ما يمكنش. راه لونتربريز يا اما سبيسياليزا في ان سول دومين يا اما خدامه في بلوزيور دومين. مثلا سامسونج راه عندها بزاف ديال دومينات. راه سامسونج خدامه في داكشي ديال الالكتروميناجي، التليفونات وداكشي ديال كلشي ديال الضو، وكدير الباطويات لا فراسكو. يعني كدير اون استراتيجي دو ديفيرسيفيكاسيون. دونك اي شركه يا اما عندها سبيسياليزاسيون يا اما عندها ديفيرسيفيكاسيون. اللي خصكم تعرفوا باللي استراتيجي دو دوميناسيون بار لو كو كاع دوك الاستراتيجي ما بقاوش دي موداليتي ديال سبيسياليزاسيون تبدل المقرر، وانما ولاو دي استراتيجي بحد ذاتهم. داكور. دونك كاينه اول استراتيجي هي استراتيجي دو سبيسياليزاسيون. ثاني استراتيجي هو استراتيجي دو دوميناسيون بار لي كو. هي الشركه كتلعب على الاثمنه ديالها، كتلعب على الثمن يكون رخيص. فهمتي؟ يعني كتولي كتنتج بزاف وكتلعب على الثمن رخيص. طبيعه الحال خصكم تحفظوا اون افونتاج اون ليميت. هادشي راه جي بيان ديتايي في الفيديو ديال لي زوبسيون استراتيجيك. لما تفرجتوش فيه سوا تفرجوا فيه، حيت دابا كنديروا اون ريفيزيون جينيرال. كيما قلت لكم باش تعرفوا استراتيجي دوميناسيون بار لي كو كتلقاو ديما ميتريزي لا شارج، ميتريزي لي كو، بري موان شار. استراتيجي دو ديفيرونسياسيون بيان استراتيجي دينوفاسيون. هي الشركه كدير لينا الجديد، شي حاجه ما عمرها ما كانت في السوق كتحطها لينا هي. يعني كتسمى اختراع، انوفاسيون. ديما كتلقاو انوفاسيون في الدوكيومون دائما. استراتيجي دو نيش وبيان دو كرينو وبيان دو فوكاليزاسيون هي انك كتختار لونتربريز كتكونسونطا على واحد لو سيكتور ديال لا دوموند، يعني على واحد السيغمون. مثلا كتمشي كدير داك الكراسات ديال الناس اللي ما كيتمشاوش مساكن، يعني كتولي كدير لهم حتى دوك الكراسات. يعني انت كتفيزي واحد السيغمون قليل. ولا مثلا كتمشي كدير الطوموبيلات تاع دوك اللي لاباس عليهم، دوك الطوموبيله ب 500 مليار بحال هكذاك. يعني انت ديك الطوموبيله كيشروها من عندك واحد 4 الناس ولا 5 الناس في العالم. فهمتي؟ ولكن انت هذاك هي استراتيجي دو نيش وبيان دو كرينو وبيان دو فوكاليزاسيون. ديغاجمون. استراتيجي دو ديغاجمون هي انت كشركه مثلا كنتي خدام في 2 دومين. الدومين الثاني ما بقاش كيدخل لك الفلوس ولا بو رونطابل والو. اش كدير؟ كتخرج منه، كتابوندوني، كتستقل منه. ها اين فوا كتخرج من داك الدومين كتسمى استراتيجي دو ديغاجمون. اش كدير فاش كتخرج من داك الدومين؟ كترجع للدومين ديالك الاولاني، كتركز فيه. اين فوا كترجع للدومين ديالك الاولاني كتسمى استراتيجي دو ريسونطراج. يعني انك il consiste à revenir à son métier
d'origine après une opération de diversification. Parce que comme تعرفوا بلي stratégie de dégagement stratégie de recentrage هما واحد لي stratégie اللي مرتبطين ببعضياتهم. يعني إذا لقيتو dégagement راه مع recentrage، لقيتو recentrage راه مع dégagement. Très bien. Nous la stratégie de diversification. Quelle est la stratégie de diversification? Il y a une stratégie qui consiste بالشركة مثلا أنها تدخل في واحد nouveau domaine par exemple ou كتخدم على nouveau produit, nouveau marché. يعني أنها كدير بزاف ديال لي savoir faire, بزاف ديال لي domaines d'activité différents bien sûr. يعني مثلا احنا مثلا نعطيكم شي شركة مثلا كانت تدير الزيت واحد شويه وتقول لكم غدا ولات كدير التليفونات. ما علاقه التليفونات بالزيت؟ يعني سي اون استراتيجي دو ديفيرسيفيكاسيون. يعني كتكون ديك لا ماتيير بروميير مبدله، لو دومين مبدل، سافوار فير مبدل، كلشي مبدل. تري بيان. استراتيجي دامبارتيسون هي انك كدير انت وواحد الشركه اخرى ولا جوج شركات كديروا شراكه بيناتكم كتسنيو واحد العقد. ولكن اشنا هي استراتيجي دامبارتيسون؟ انكم نتوما بجوج كشركات كتبقاو مستقلين على بعضياتكم. يعني لا الاخرى كتحكم فيك لا انت كتحكم فيها. كديروا بيناتكم واحد العقد واحد المده مثلا كتعطيها الفلوس يعني كونتر بارتي دون ريدوفونس ولا شي لعبه وصافي. ما كاين ما كتحكم فيك ما كتحكم فيها بجوجكم كتبقاو اوتونوم. هادشي كله بوغ رياليزي ان ايفي دو سينيرجي. شنو هي سينيرجي؟ هي كومبليمونتاريتي وتكامل. حنا عارفين باللي لي موداليتي ديال لامبارتيسيون هما لا سوتريتانس، لا فرانشيز، كونسيسيون، سيسيون دو ليسانس، فيليال كومون، غروبون دانتيري ايكونوميك. هادشي كله راه درنا اللي بغى لي ديتاي يشوف الفيديو ديال الاستراتيجي اللي كتحط بزاف هي لا سوتريتانس. انك مثلا انت كشركه كتكون كتنتج الثواب كتقول عوض ما كتكون كتنتج مثلا لي شوميز كتقول عوض ما ندير الصدف ويطلعوا عليا غاليين كتصيفط لشي شركه اخرى كدير لك هي الصدف. يعني كتعاون انت وياها فوالا. وكتعطى بزاف فيليال كومون و جوان فونتور. يعني مثلا انت واحد الشركه بديتو شركه اخرى انت 50% وهو 50%. تري بيان. لا استراتيجي دانتيغراسيون. شنو هي الانتيغراسيون؟ هي واحد لي زونتربريز دون لي اكتيفيتي سون كومبليمونتير متكاملين ولا بحال يا اما كيكونوا بحال يا اما كيتكاملوا مع بعضياتهم كيديروا ريغروبمون. كيفاش ريغروبمون؟ يعني سو ريغروب ولكن باش كيتميزوا ان وحده من ديك الشركات كتفقد الاستقلاليه ديالها. فهمتوني؟ ما كتبقاش في لو مارشي. وحده منهم كتديسباريتر كتمشي من لو مارشي. انا نشرح لكم مزيان. بعدا ديجا خصكم تعرفوا باللي لي نيفو دانتيغراسيون كاينه انتيغراسيون فيرتيكال وانتيغراسيون اوريزونتال. انتيغراسيون فيرتيكال هي فاش كتانتيغري الشركه. مثلا انا كشركه مشيت انتيغريت واحد الشركات اللي كيكملوني عندهم واحد لاكتيفيتي كومبليمونتير اللي هي ماشي بحالي بحالهم لا كيكملوني. يما انتيغراسيون verticale en amont, ça veut dire l'entreprise intègre une activité exercée auparavant par واحد l'entreprise اللي كانت بالنسبه لي بحال فورنيسور. مثلا انا واحد الشركه اللي كدير الطلقان يعني دوك سدادر ديال الخشب. دونك ضروري خاصني واحد الفورنيسور يعطيني الخشب. دونك انا عوض ما يبقى داك الفورنيسور بوحدو كنمشي انا انتيغري. كيفاش كان يا اما كنشري يا اما دوك لي موداليتي نشرحهم لكم دابا. يعني انتيغري واحد الشركه اللي كتكون اوبارافون كانت فورنيسور ليا مكمله ليا حيت انا ما يمكنش ندير السدادر بلا خشب. تري بيان. لانتيغراسيون فيرتيكال اون نافال هي فاش كتانتيغري واحد الشركه مكمله ليك ولكن اللي كانت بالنسبه لك ان كليون. مثلا انت كنتي كدير السدادر وكنتي كتصيفطوا لواحد الشركه اخرى هي اللي كتطلب منك دوك السدادر كدير لهم طابيسغي كتمشي انت كتانتيغريها وكتولي ما باقاش كتولي انت ويا شركه وحده. يعني في شركه وحده كيكون عندكم الخشب ديالكم عندكم السداده ديالكم عندكم طابيسغي ديالكم. داكور. تري بيان. اوريزونتال هي فاش كتانتيغري واحد الشركه اللي عندها واحد لاكتيفيتي بحالها. مثلا انت كدير سداده حتى هي كدير سداده كديروا غروبمون نتا وياه وكتوليو مثلا نتوما هو اللي دات المارشي. هادشي نشوفوه دابا في الكونسونطراسيون. يعني كتوليو بجوجكم بعضياتكم. لي موداليتي ديال لانتيغراسيون اول حاجه هي فيوزيون. شنو هي فيوزيون؟ دو او بليزيور انتربريز فيوزيون. يعني واحد جوج شركات كيجيو مع بعضياتهم وكيوليو شركه وحده. يعني دوك جوج شركات راه ما بقاوش في السوق. يعني مثلا قلت لكم قبيله شركه كانت دير الخشب وشركه كدير السدادر وتجمعوا بجوج. راه دابا الشركات الخشب ما بقاتش بوحدها. مثلا هذه كانت سميتها سميه وهذه كانت سميتها امان ما بقاوش بجوجهم ولات شركه وحده سميتها مثلا سوكا. داكور. فيزيونا ما بقاوش هذوك في المارشي. لابسوربسيون هي مثلا كي قلنا حنا شركات الخشب مشات شرات الشركه ديال الطابيسغي
شراتها ما بقاتش الشركه ديال الطابيزغي ما بقاش في الوجود، ولات هي شركه الخشب والطابيزغي شراتها. داكور. سيسيون هي واحد لونتربريز كتشد راسها وكتقسم على جوج، النص كيتعطى لبي والنص كيتعطى لسي، دونك ما بقاتش في الوجود. دونك هادشي باش قلت لكم الانتغراسيون كتميز ان شركه من دوك الشركات كيفقد الاستقلال ديالها وكتمشي في حالتها. Très bien. اخر استراتيجيه لا استراتيجي دانترناسيوناليزاسيون هادي باينه ان واحد لا استراتيجي كتمشي للعالميه بحال مثلا كاين شركات عالميين معروفين بحال ماكدو زارا السواكيكي مروه مثلا، كلهم كيكونوا عالميين. بيان سور راه لي موداليتي هي l'exportation, réseau de distribution internationale, implantation à l'étranger par création de filiales. غندوزو دابا la croissance de l'entreprise هو لو شابيتر تقريبا 4. Le chapitre 4 هو la croissance de l'entreprise. اي شركه راه كتهدف النمو. اشنو هو النمو؟ يما par une augmentation de taille ولا par une amélioration des indicateurs. اشنو هما لي زانديكاتور؟ هما اللي كيدلوا لينا باللي راه الشركه فعلا راه عندها واحد النمو. هاد لي زانديكاتور جوج هادو دائما كيتعطاو في الوطني، يما كونتيتاتيف يما كاليتاتيف. فاش كنقول كونتيتاتيف سا فو دير ميزوري شيفري مرقمين، عرفتي من الاخر كاين الارقام، يعني يما كتلقاو واحد الشيفر دافير راه ولا 2 المليار مثلا، لا بار دو مارشي 25%، مثلا ديك الريزولطا ديكسبلوطاسيون ولا ب 300 مليار، ليفيكتيف كان 400 ولا 600، هادو كلهم كيبينوا لينا بلي الشركه حققت واحد النمو. لي زانديكاتور كاليتاتيف تقريبا هنا راه كاع لي زانديكاتور اللي تقدروا تلقاو اي حاجه، مثلا دات ان بارتيسيون، دات روغروبمون، كرياسيون دو فيليال، اكستنسيون على الاكستور، التوسع الى الخارج، اونتري اون بورصه دي ركزوا عليها دخلت البورصه، modernisation de l'étude de travail. هادو كيدلوا لينا على des indicateurs qualitatifs. اشنا qualitatif ça veut dire non mesurable. Très bien. ندوزو دابا لي مود دو كرواسونس. حنا عارفين بلي في لا كرواسونس كاين عندي كرواسونس انترن ولا كرواسونس اكسترن. اشنا انترن؟ هي شركه كتحقق واحد النمو بمجهودها الخاص بدون ركور لواحد الشركات اخرين، يعني بليفور ديالها. لي موداليتي راهما هادو، ياما لاكيزيسيون داكتيف يعني شات دي ماشين ولا دوفروي، برودكسيون داكتيف سا فو مثلا دات شي وزين داتو شناتو ولا شي حاجه، انوفاسيون بار لو لونسمون دو نوفو برودوي سا فو دات اون استراتيجي دو ديفيرونسياسيون. تري بيان. كرواسونس اكسترن هي انها كتحقق واحد النمو ولكن بالمساعده ديال شركات اخرى. حنا عارفين شتي لقيتو مثلا في استراتيجي قال لكم جبدوهم ولقيتو ان بارتيسيون ولا انتغراسيون، راه هذا سي ان مود دو كرواسونس اكسترن، باسكو لي مود دو كرواسونس اكسترن جوريديك فيهم جوج، يا اما بارتناريا يا اما ريغروبمون. بارتناريا هي لا استراتيجي دان بارتيسيون، دونك تو سكي اي موداليتي ديال لا استراتيجي دان بارتيسيون راه كاينين، و ريغروبمون هما لا استراتيجي دانتغراسيون، دونك تو سكي موداليتي دانتغراسيون. اللي كتزاد في لا بارتناريا كتزاد بريز دو بارتيسيباسيون، هي فاش كتشري اسهم وكتبدا كتساهم في الاداره، وفي الريغروبمون كيتزاد ليا لابور بارتيال داكتيف، سا فو دير مثلا سا فو دير انك كتشد لاكتيف ديالك وكتعطيه لشركه اخرى، ديك الشركه الاخرى كتحقق النمو بداك لاكتيف ديالك، ولكن انت ما كديسباريتش. داكور. مثلا انت كان عندك وزين ديال الخياطه، كتشد دوك لي ماشين د الخياطه وداكشي كتعطيهم لشركه اخرى، كيبقاش عندك انت لاكتيف ديالك، ولكن كتبقى كتولي مثلا كنتي شركه كبيره درتي فايت بعتي لاكتيف، ولكن بقيتي شركه. دوك الاخرين من بعتي لهم داكشي بطبيعه الحال تبيعهم لهم ثمن رخيص، حققوا واحد النمو اللي هائل. Très bien. Après d'abord غادي ندوزو الشابيتر اللي سميتو لا كونسونطراسيون دو لونتربريز. شوفوا من الاخر راه لا كونسونطراسيون هي لا كونسيكونس ديال الريغروبمون، يعني هي النتيجه ديال لانتيغراسيون. اشنو هي لا كونسونطراسيون؟ لا كونسونطراسيون هي فاش واحد الشركات مثلا كانوا كيتنافسوا مع بعضياتهم، كيوليو مع بعضياتهم وكيشدوا لينا الليد ديال المارشي، يعني سي لو بروسيسوس بار لوكيل ان بيتي نومبر دونتربريز، يعني مثلا جوج ولا ثلاثه مي دو غروند تاي ديسيان لا غروند بار دو مارشي. يعني مثلا حنايا عندنا ماروك تيليكوم وانوي واورانج هما اللي شادين لنا المارشي، يقدروا يتفيزيوناو ويوليو شركه وحده شاده المارشي كامل، يعني الشركه اللي بغات تدخل ما يخليوهاش تدخل. Les formes de concentration qui sont horizontales, ça veut dire qu'ils ont même activité. Verticale, ça veut dire qu'ils ont l'activité complémentaire vers l'amont bien vers l'avant. Ou conglomérale, ça veut dire tout à fait différent. يعني واخا كيديروا regroupement ولكن ما كيتشابهوش، هما اصلا ما عندهم حتى شي علاقه ببعضياتهم.
دابا الدوسيي 2 اللي سميتو لا جيستيون دو ريسورس هيومان. هذا خصكم تعرفوا بلي الشركه ولات دابا كتهتم بالموظفين ديالها ولي كولابوراتور و بيان لي كولابوراتريس ديالها، حيتاش الا كانوا الناس اللي خدامين عندك مرتاحين كتكون ليفيكاسيتي وكتكون موتيفاسيون في الطرافاي. داكشي باش ولا واحد الدومين اللي سميتو لا جيستيون دو ريسورس هيومان. ريسورس هيومان هما الموارد البشريه هما لي سالاريين او سان دو لونتربريز. لي جيستيون دو ريسورس هيومان هادو هما لي دومين ديال لا جيستيون دو ريسورس هيومان. بزاف سولوني عليهم هما هادو، يا اما لا كومونيكاسيون، يا اما لو ريكروتمون، لا ريمونيراسيون، لا جيستيون دو كارير، بلان سوسيال اي لا فورماسيون. نتوما عندكم اي لا كومونيكاسيون لو ريكروتمون هما اللي قالوا لكم عندكم في لو كونترول. تري بيان. خصكم تعرفوا بعدا واحد الحاجه ضروريه هما لي ستيل دو كوموندمون. لي ستيل دو كوموندمون هو لا ميثود utilisée par le dirigeant pour gérer les collaborateurs. Ça veut dire يعني كيفاش كيتعامل المدير مع الناس اللي خدامين عنده. يا اما ستيل اوتوريتير، ça veut dire هو كيقول لهم اش يديروا، بنادم كي اكزيكوتي بحال العسكر. العسكر ما كيتناقشوش، دير هادي دير هادي، ça veut dire دير هادي. Style paternaliste, ça veut dire certaines libertés dans les décisions mais sous surveillance ديال les dirigeants. Ça veut dire مثلا انت كنتي بغيتي دير تقدر تجي عندي ولكن تنقول لك انا نعطيك لوتوريزاسيون واش دير ولا ما ديرش. Style démocratique, ça veut dire le responsable consulte ses collaborateurs avant de prendre une décision. يعني مثلا انت خديتي واحد القرار من باب الديمقراطيه كتشاور مع الناس، كتشاور مع لي سالاريي ديالك واش موافقين ولا، ولكن انت راك خديتي القرار. داكور. ستيل بارتيسيباتيف هذا هو لو ستيل ريكوموندي aujourd'hui par les entreprises، هو اللي كيتعطى بزاف في النصوص. اشنو بارتيسيباتيف؟ يعني لو سوبيريور امبليك لا كولابوراتور دون لا بريز دو ديسيزيون، في اتخاذ القرارات. يعني مثلا بينا ناخذوا شي قرار كنديروا اجتماع مفتوح بين كاع الناس ديال الشركه وكيوليو حتى هما كيعطيونا الراي ديالهم، ويقدر واحد اوفريي ناخذوا الراي ديالو هو اللي ياخذ لنا القرار. تري بيان. لا كومونيكاسيون انترن. اشنو هي لا كومونيكاسيون؟ سي لا بون سيركولاسيون دو لانفورماسيون. يعني ديك المعلومه كدور. كانت لا كومونيكاسيون حنا عارفين بلي التواصل هو اهم حاجه. الا كانت لا كومونيكاسيون كلشي كيكون مزيان، الناس عارفين مثلا الا كان شي اجتماع كلشي كيكون عارف وما كيكونش عندي ديك لا ما فراسيش لا ما عرفتش، حيت سي با بروفيسيونيل. بيان سور فاش كنهضر على لا كومونيكاسيون كيكون ان موين دو كومونيكاسيون، يا اما بواط ايميل ولا دابا جروب واتساب ولا مثلا ولا دابا كيديروا زوم ولا ابليكاسيون. سينو كنت شفت واحد الامتحان ناسيونال دار لهم ان كيستيونير، يعني كيكون واحد موين دو كومونيكاسيون اللي كيتواصل به لو ديريكتور ou bien le cadre مع les ouvriers ديالو ou bien les collaborateurs ديالو. Très bien. خصنا ندوزو دابا les instances de représentation du personnel. Ça veut dire هذاك اللي كيمثل مثلا الا عندك واحد 500 سالاريي، راه الا وقع شي مشكل ما يمكنش تجي عندي انا 500 سالاريي للاداره، امبوسيبل. دونك كيكون بحال المكلف القسم، كيكون واحد المكلف كيكون يا اما لو ديليغي دو بيرسونيل، سافو دير واحد السيد خدام معاهم عادي بحالهم كينتخبوه باش يولي هو ياخذ لهم الا مثلا لي ريكلاماسيون ديالكم. وكاين لو ديليغي سانديكال، هذا باش كيتميز انه كيكون منخرط في واحد النقابه، يعني افيليي دون اون سانديكا. مثلا فاش كيكون في التعليم شي واحد داير اضراب كنقولوا كل واحد على حساب النقابه ديالو. دونك النقابه هي اللي كتعوضك على الخسارات واللي كتشجعك انك تاخذ الحقوق ديالك. دونك هو كيكون افيليي في واحد لا سانديكا، هو اللي كيولي حتى هو خدام معاهم وكيولي كيدوز دوك لي ريكلاماسيون عند المدير. لو كوميتي دو لونتربريز هو واحد الجروب كومبوزي من الديريكتور، لي ديليغي دو بيرسونيل اي لي ديليغي سانديكو، يعني جمعوهم بثلاثه. هذا لو رول ديالو خصكم تحفظوه، هو لا جيستيون دي اكتيفيتي سوسيال اي كولتورال دو لونتربريز. او كان شي اكتيفيتي هادو هما اللي كيتكلفوا بالاداره ديالها. تري بيان. دابا غادي ندوزو لو recrutement. Le recrutement هو chapitre 2 في GRH. Le recrutement هو واحد processus qui consiste à choisir parmi plusieurs candidats celui ou ceux qui peuvent occuper un ou plusieurs postes اللي كيكونوا vacants bien des postes à pourvoir. D'accord. يعني le recrutement هو واحد المسار او واحد البروسيسوس اللي كيمكننا اننا نختاروا من بين بزاف ديال الناس واحد السيد ولا واحد السيده اللي كومبيتونط لداك لو بوست اللي بغينا. لو بروسيسوس دو ريكروتمون هو التالي. اولا كنديتيرميناو لو بوزوان ديال لو بوست، انا مثلا خاصني واحد الكونطابل بالصالير الفلاني كونطرا سي دي اي كذا كذا. والكانديدا يعني مثلا فاش كنقول الكانديدا لو سافوار اشنو هي لا فورماسيون انيسيال ديالو، يعني فاش قاري كنهضر ثاني على لو سافوار فير، سافو دير لي اكسبيريونس اللي عنده، لو سافوار اتر مثلا بوكسويل هذا عنده لو بريز دو تشالنج اكسترا. ابري كندير لا ريشيرش او بيان لا بروسبكسيون. فين كندير لا ريشيرش؟ اما كيكون دي دوموند سبونتاني، دي زانونس، دي كابيني دو ريكروتمون، دي زيكول، دي فورون، انا فين كنريشيرشي. لا سيليكسيون ما كنديرهاش، اما كنسيليكسيوني من لي سي في ولا ليتر دو موتيفاسيون، ولا كندير واحد ليكري ولا واحد لورال اللي كيخليني نعزل الناس اللي بغيت. فاش كنعزل داك السيد من كندير مثلا لورال
كنعزل واحد السيد اللي مزيان كندير ليه لانتيغراسيون. شنو هي لانتيغراسيون؟ هي انك كتدخلوا كتولفوا على ثقافه الشركه. كتقولي مثلا عارفين ديك لاس الا وصلت ل 12 سي دير بوز كافي، وصلت جو سي تغدا، يعني بحال هكذا كتقول تعرفوا على الناس باش حتى هو دغيا ينخاط بيناتكم ودغيا يتعرف على ثقافه الشركه. فاش كنهضر على الريكروتمون كنهضر على جوج الانواع، يا اما الريكروتمون انتر يا اما الريكروتمون اكسترن. d'ailleurs ce sont les modes de recrutement. d'accord. فاش كنهضر اشنو هو المود دو ريكروتمون انترن؟ لان انت كشركه عوض ما تمشي تقلب على برا كتقول اللهم نخدم من عندي. كاينين الناس مثلا بالديريكتور، كنقول واحد السيد كان عندي كادر 11 عام وخدام وهذا مزيان وهذا يولي هو ديريكتور، دونك كندير ليه اون بروموسيون ترقيه، وبيان كندير اون ميوتاسيون سا فادير تنقول من هنا لهنا. مثلا كان واحد ديريكتور فينانس كنوضو انا ديريكتور دي جي اش. Bien sûr les modalités راه يا ما بروموسيون يا ما ميوتاسيون. خصكم تعرفوا بلي مود دو ريكروتمون انترن كيتسمى ايضا موبيليتي انترن. تري بيان. بالنسبه لمود دو ريكروتمون اكسترن انك كتمشي كتقلب على برا عن طريق لي دوموند وبيان لي زانونس وبيان لي كابيني اكسيتيرا، انك كتمشي كتقلب عليه من على برا. فهمتوا مزيان ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع صحابكم ودخلوا عندي الانستغرام لا محافظه. اي اوسي خليو لي في لي كومونتير شنو بغيتوني باقي نخدم معكم في هاد لا بيريود اللي بقات. طلعوا لي في راسكم ادام ان شاء الله.